السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي متتبعين قناة أطر الدعم الاجتماعي الفلسفة علم الاجتماع علم النفس وصفحتنا على الفيسبوك. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو إخواني أخواتي غادي نحاول نشرح واحد الوظيفة ديال المساعد الاجتماعي اللي تلونصات في أنابيك. بالنسبة للأشخاص الحاصلين على شهادة الإجازة علم النفس علم الاجتماع والفلسفة، يمكن لكم تسجلوا في وكالة لانابيك ولا تمشيو لأقرب وكالة قريبة من المحل السكن ديالكم تسجلوا فيها وتاكتيفيو الكونت ديالكم. المهم بالنسبة هذا هو السيت ديال anapik.org. كنجيو هنايا لي ديتاي لي ديغنيغ اوفر، كنديرو voir toutes les offres. هما هادو لي زوفر. المهم بالنسبة للأشخاص اللي باغيين يديبانيو، كاين هنايا هو هذا اسيستونس سوسيال مساعد اجتماعي او مساعدة اجتماعية. كنكليكيو هنا هو هذا، طالبين 5 ديال المساعدين الاجتماعيين في أكادير. الصالير هو 4000 درهم، 80,000 ريال. هادو هما المعلومات. المهم بالنسبة للشرح غادي نحاولو أننا نردوها للعربية باش يتضح لينا. بالنسبة للمساعد الاجتماعي أو مساعدة اجتماعية في مدينة أكادير، قطاع النشاط هو الأنشطة التعاونية. تاريخ البدء هو 2/1/2022. نوع العقد CDD. مكان العمل أكادير. الراتب الشهري هو 4000 درهم. بالنسبة للترجمة راه فيها أخطاء، فمكتب FAPE تحت مسؤولية مدير مشروع وكذلك فريق. سيساهم الأخصائي الاجتماعي في تنفيذ المشاريع والبرامج التي تدعم الأطفال والأسر في المواقف الضعيفة والأنشطة المراقبة الاجتماعية والصحية للأسر وأطفالهم في المواقف الصعبة والظروف الصعبة. بالنسبة للترجمة راه خاطئة. بالنسبة للمهام والأنشطة اللي غادي يقوم بها المساعد الاجتماعي، هو تنفيذ أنشطة أسبوعية في المواقع المستهدفة للتعرف على الأسر والأطفال في المواقف الصعبة. ضمان التحقيقات بالتعاون مع شركاء المشروع لمنع فصل الأسرة. تحديد الأطفال غير المسجلين في السجل المدني. إعداد تقارير المقابلات وتقارير الحالة والتقارير الشهرية والفصلية والسنوية. تقديم الدعم للأسر لإدماج الأطفال في التعليم. تسهيل وصول الأسر والأطفال إلى الخدمات الصحية. تسهيل المجموعات النسائية التشاركية. التنسيق مع خدمات حماية الطفل المحلية. توجيه القضايا ومتابعتها. التواصل بشكل فعال مع أعضاء الفريق الآخرين تحت اسم مشترك من أجل العمل معا. مهمة أخرى قد يكلفك بها المشرف أو رئيس هذا المكتب. بالنسبة شنو طالبين؟ دبلوم جامعي باك بليس 2، خصوصا إذا كانت علم اجتماع أو علم النفس أو مساعدة اجتماعية. الخبرة 6 أشهر فما فوق إلى سنة. خبرة بسيطة في شي عمل جمعوي أو شيء من هذا القبيل. المنصب هو مساعد اجتماعي أو مساعدة اجتماعية. بالنسبة طالبين رخصة السياقة من صنف بي. اللغة العربية، بالنسبة للغة العربية اللغة الأم. الفرنسية تكون جيدة. الأمازيغية تكون شي شوية طلاقة. المهارات: كاين الشعور بالاتصال والقدرة على التكييف والاستقلالية. الشعور بالتواصل مع الجهات الفاعلة والخدمات المختلفة. أخذ زمام المبادرة وحل المشاكل والعمل في مجموعة. للمهتمين والذين لديهم معايير الوظيفة فقط، أرسل سيرتك الذاتية إلى a.elmimouni@anapik.org. بالنسبة اللي باغي يزيد يتأكد مزيان يدخل لانابيك ويقلب على هاد اسيستونس مساعد اجتماعي بمدينة أكادير. شكرا لكم متتبعينا الأوفياء، وإلى فيديو جديد إن شاء الله في مستجد آخر، وبالتوفيق للجميع وإلى اللقاء.